500 القميص. هاي قمصانه ل 500. شوفوا هاي بنطلونات قمصان، شوفوا هاي ب500. هاي ب500، هاي ب500 الحاجة. اشتريت لهم وجيت. شسوي عمي؟ عمي شسوي؟ ما اقدر لها الفروخاني اللي كلها الفروخ ما هي. انا ما قاعد الفروخ ما هي، شو اسوي لها؟ قولوا لي بالله شو سواني؟ جبت لها ستريه وقميص ب1000. أميرة قاعد تسوي شاي نشرب وياه. أنا ما أريد شاي. بس صدق عمي الشاي مرد قلبي، وعف قلبي الشاي. أنت قلب قهوة. قلت كان هاي بيوم جبت الأرنب، لحد هسه ماكو إعلان. هذا الأرنب صدق يجيب الفقور، ولا إعلان جاني. حتى كانت الوادي ما صعد حساباتها هاي هسه ولا إعلان جاني. فقرني هذا الأرنب. هاي تقولي صح. اي تقولي والله صدق صح. اي فقر. ما تشترني عمي ب3000. عمي اعطاني 3000 واعطيك عمي ب2000. يلا يلا ب2000 ما تشترني ارنب حلو ب2000 ما تشترني. يلا تريد خل تجي ب2000 وتجي تاخذه. هاي تقول انا فقر. هسه تردينه لو لا؟ امير راح اطبخ دجاج للغداء. دجاج؟ اي قولي دجاج. دجاج اطبخ للغداء، وعندي فجل وكرفس وخلي الفروخ تاكل. راح اروح اسوي جرجير الراسي. دجاج. راح اروح اسوي جرجير الراسي. والله الجرجير خلينا نشوفه هسه. ماكو قدر احط بيه الجرجير. راح اسوي جرجير الراسي. نشوف هذا وين. أميرة اكو سكينة اقص البصل والجرجير. هاي السكينة. يبو راح افور جرجير الراسي، جرجير الراسي، جرجير الراسي، جرجير الراسي. عمي راح افور جرجير الراسي. اقول كان هذا صدق الجرجير خو ما يصبغ شعري. ها خابروا محمد ابو الصالون قالوا له هذا الجرجير هم يصبغ الشعر، هو نفس الفجل. ها خاف يصبغ شعري. يصبغ شعري لو لا؟ امير الجرجير يصبغ شعري لو لا؟ انا راح اخلي جرجير الراسي. صبغ شعري ما صبغ شعر انا شو اسوي له؟ راح احط جرجير وبصل احمر. صدقوني انا جبت بصل نوعيتين، جبت بصل اخضر وبصل احمر. هذا شوفين. ها لا بس جيب لي سكينه امير. امير جيب لي سكينه خلينا نحط له راسين بصل اليوم فوق من الراس. هذا الجرجير، هذا ماي حار جبت من الجيزه. هذا مو فجل امير، هذا جرجير. شوفه، شوف باكته ايش قد عريضه. شو يسوي هذا؟ هذا يقولون يثخن الشعر. راح اسوي له باكتين الراسي. 3 باقات ب500 هن. هاي شوف راح احط له 3 باقات الراسي. مو تتعلم سر المهنه، خلطه مال شعر هاي. مو تروح انت تتعلم سر المهنه هاي. هو هم ياخذ شعر الصبغ من الجرجير لو ما ياخذ؟ من اليوتيوب تشيك على الوالد. صدقني هذا الجرجير الوالد تقول حطي لك باكتين 3 لشعرك يصير اشتخناته بعد راسين بصل. امير ثرم لي انا حباب ابي حيل اروح اغسل. حباب ثرم لي، ثرم لي. تعلم من اليوتيوب، اشترك على الواجب. راس واحد بصل كافي؟ لا. كان شقد احطن؟ راسين؟ كم راس بصل يكفي راسي؟ خليها 2 كيلو. جرجير هو ثلاث باقات. 3 بقدر؟ اي، امير حباب، كم مني ماي؟ حط لنا دولكة ماي فوقه. خلي ماي حار وبارد. وانا حطيت ماي حار، هسه حطيت ماي، بس هو عايز يمكن بعد شو ما مطوف، لازم يتغطى لهنا. انا اروح افوره. هذا البصل جبته الراسي، وذاك البصل ابو الورق جبته اكله، وهذا الراسي. البصل هذا 1.5 كيلو ب1000. جبت ترى وشن سر المهنة. تعال هسه يمشن يجيبن. انا عرفت شن راح نسوى مثلي، عرفت شن تردن نسوى مثلي. اي هسه الطريقة هاي تقول علميني الطريقة. حتى خل اعلمها الطريقة. حبيبتي، تجيبي لك ثلاث باقات جرجير هيجي. وراسين بصل. وراسين بصل هيجي. صارن الماي وما وتجين، اها شوفي، اها خلينا نروح للطباخ. اها شوفي حبيبتي، هذا الجرجير تحطي لك ثلاث باقات زائد الراسين بصل احمر. تجين هنا تشغلين منه الطباخ هيجي، طباخ ملثق وسخ وسخ وسخ. شغلتي، تحطين الجرجير هيجي. هو شوف هذا شلون صافن علي. عزل عزاك يا زنيبه. امير، هاي موبايلي ديق، جاوب، هذا مندوب. خلنا نقبقه. بنات، هسه حفظت انا طريقة الجرجير هذا، وتغطي، اخ يمه حار. هذا هيك تغطينه البصل وتطلعين الجرجير هيك تغطينه بيه، هيك الطريقة بنات، شوفين، بحيث تغطى هذا البصل على مود يصير زين. حفظتين الطريقة بنات؟ الطريقة سهلة، هو جرجير تجيبينه من السوق، وهذا بصل أحمر، هذا بصل أحمر. شوفي، هاي الطريقة للشعر بنات، الشعرها خفيف، الشعر هي الساقط، تجرب هاي الطريقة وإن شاء الله بعد تساقط من اليوم ماكو. تجيبين هذا البصل الأحمر، هذا البصل الأحمر، ها عيني، وهذا شوفوا هذا البصل الأحمر، وتجيبين هذا الجرجير نفس الفجل هيك يصير، شوفي، وتخلينه يفور، تطلع المادة مالته، وترشينه على راسك يوميا الصبح والظهر، يتغذى شعرك. وتقبقينه لا يوقع هذا بنصه. شوفي هذا شلونه، تبوعي له، شوفي هذا النهار كله مقابلنا وقاعد. شوفنا لو ما تشوفنا. شوفي النهار كله، النهار كله مقابلنا وقاعد. نوع لي، شوفنا شلون صفن عليه. شو تخافن منه انتين؟ يا اخي خافن مني يما، خافن مني يما. يلا خدري شاي خدري، خدري شاي خدري، عيون المنى خدرة. خلنا نروح لهاي البنية ام المخبز، ظلت تطلب نلف، ظلت تطلب نلف، ظلت تطلب نلف. امير، شو تسوي؟ ايش راح تسوي؟ شو ما اسوي؟ انت تحط جرجير راسك؟ ها؟ جرجير وبصل تحط راسك؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ هاي شنو؟ تعاي تعارك هو البزونه. تعال تعال نطش، تعال تعال طش، تعال. امير، نسوي دجاج للغداء؟ كيفكم؟ اطبخ هسه وبعد وقت. دجاجة ب1500 بنات، شوفن هش كبرها، الوحدة ب1500. جيب السبع دجاجات، شوفن 7 دجاجات ب10، الوحدة ب1500. اي شاشني في تشريبه ترسينها بوتيته. وهاي خلينا نروح لهاي البنية ام المحل. ام المحل، ام المحل، ام المحل، اعطيها 1500 تطلبني. خلنا نلبس الحفايات مالاتي. يا يما يا زنيبه، يما رجلي يوجعني، خيه متت تعبيت يا حبيبه يما، يا حبيبه يما. من جاني الارنب لسه ما حصلت له ولا اعلان بعد، ماكو. عبالكم الارنب اظن بي ما ادري ايش بيه، صدقوني خيه من جاني الارنب لسه ولا اعلان جاني. يا خيه يا حبيبه يما. حفايات لبست. انا اروح اطلع للبنيه فلوس. اعطيها 1000، تطلبني 1000، فشلة من عندها. ذاك اليوم اخذت لي جيران نزلوا بالطرف يا يما احبهم. أمير، راح أروح الحسون، تريد شي؟ جقاير هاي. ندل الطباخ، دللته. هسه شو نسوي؟ نلبس عبيتنا ونروح. يا اذا اطلع من البيت ينطفي النت لان على الراوتر. امير، اخذ الراوتر وياي لازم. من يقول بيه شحن؟ خاف يطفي علي. صار بيه شحن هسه؟ خاف يطفي علي. خلنا ناخذ الراوتر. ما عندي شو، ما هذا الشهر اشتركت بشو اسمه على الراوتر، حتى موبايلاته كان كبير يا بو بي حبايتين. يلا هسه بس اروح اشتري وارجع. امير، طباخ مشعول، بس دير بالك عليه، بس لا تطفي. اجيب لك سجاير؟ ها؟ اجيب لك؟ لا. شو اجيب لكم؟ يا زنيبة دهرتينا. صباح الخير. اخاف نموت غربة وما حد لنا، وهاي الناس ما بيهم محنة. يا بنية، يا بنية، يا بنية، هاي ما تيجي، شلون شو اسوي لها؟ أدخل. أحد. شو اسوي؟ تعطيها لفها، اريد اعطيها لفها، انا عندي خبز، اريد اعطيها الالف مالتها. اريد اعطيها الالف مالتها، تطلب من الف، اريد اعطيها الالف مالتها. يا علي شنو الله، ليش ضحكن علي؟ يا هذا ايش بيه ضحكن علي؟ يا خيي. ادق الباب، جا هو غير المخبز مالتها بالباب، ما هي تطلع الصبح ما وين تمشي للسوق، يمكن تسوق. قلت له اخويا هاي هي. السلام عليكم. السلام. ايش ناخذ؟ انا قال العصر اخويا. يبو. هاي 50. ايش تاخذين يا زلمة؟ هو أحسن. قلت لك انا يوم توديني قبل ما تروح ترتاح، ليش تتغلب؟ لا لا مو نسيت، لا مو نسيت، لا نسيت ولا شيء، بس تكلمني سالفة من زمان أنا ما أتوقع. إيه، لا والله. زين ترى. أنت تدرس الأيام ما يخاف عليك. سوق قلبي. انا اروح استاذنت عليك، قلت له محمد اخذ 4 ملايين، اخذ 3 ملايين وخفضت عليك وما صار. قلت له خفضت عليك وبس، هو كله 25، كله 25 يصير، هو كله 5 ملايين و4 ملايين. قال بالله ما يصير هذا الشيء. هسه ايش صار؟ ما صار 10. 2 3 4 5 6 7. يلا ما حسون جقار الامير 2. حسون جبت معسل؟ لا ما ايش قد حسون؟ اريد يصيرون 10 حسون. 7 8 ونص. حسون حط بعد باقي الجقار. ما اخذ شيء منه. هسه ايش قد صار؟ وين اندومي؟ ايه؟ 8 ونص و5 اندومي 9. هاي بيش الوحدة؟ هسه ذني. هذا شاي، هذا شاي، هذا البسكت، هذا من هذا البسكت؟ طيب، ها. حط بعد حطيتي؟ واحد. ايه. حط بعد واحد. طب هسه ما صار هذا 10 حسون. هاي كيف؟ طيب. حط لقمة، صار 10. هذا الراس. جيبي موبايل. هذول الناس ذاك يوم اخذت اربع اقراص من عندهم، ادق الباب وصوفور، ماكو احد. هسه من الساعة 5 جانا واحد قال: اخي تعال بس خلنا نصفر، اجيب له خبزات. هسه انا اعطيهم فلوسهم. ذاك يوم صار له ايش قد، كل ما اروح لهم لو ما حد يفتح كم واحد الباب. اخذت ذاك اليوم؟ اربع اقراص. اخذ بعد اثنين وحط الالف على هذا. وين احطهم؟ هو انا اعطيهم الالف واشوف انا ما. البيش لازم يجون، كا ما يجون؟ إيه. ظهور هيك انا ما اريد خبز، بس اعطيهم فلوسهم، اعطيهم فلوسهم، بس اشوف انا ايش قد بعد بقالي. حسون، هذا بيبسي ظل برا. جيران نزلوا بالطرف، يا يما احبهم. بنات، ابدا اروح اشرب القلاص شاي. اي، يراد القلاص شاي بنات، يفتح لعيوني. شايفات الشاي؟ يا اخي، هسه الجرجير راح، المريض احترق الجرجير. هلا وسهلا. بكر سويت. ما انت ما قنعتهم تنازلون؟ لا والله ما لقيتهم. ما رحنا انا وحدان ما لقيتهم. يلا هاي شو اسوي؟ رحتي انت رحتي؟ رحت، اجلوها. قد بس ما قبلوا اهلها يتنازلون. من حضر من؟ بس هي هسوي شاي وبسكت، تاكل وياي؟ تاكل وياي شاي وبسكت امير؟ هاي ليش ال wire امير ترسه ماي مال مروحه؟ يا معود، خليها ساترة علينا. ها، خليها عاد تهفينا. شي جاك؟ هاي اقول لك، هاي جيب الجقاير وذني شغلات. المروحة ليش منقع مع wire همير؟ تقوم تكهرب. ما عليها، شلون امير، خليها فايدتنا، نتغدى تنشلنا عاد الذبانات. خلنا نروح، هذا حطه بالشحن. امير، هذا الحليب تحبه رنده، وهاي بيبسيات جبت. هذا كيك وحوايج ذني. بعد ايش قد المرافعة امير؟ 10. 10، 11، مدري 11، 10. هسه جبت مرافعة رندة، دعوة مالتها 10، 11، مدري 11، 10. هسه فيها. يلا. انت طلع بالبيت امير؟ هاي الموعد والمرافعة. يا وين راحت الورقة هاي يا امير؟ امير طيب وياك، هاك هاك امير، طلعنا الاثير، هاك. هذا البيض، هاي جبت لك جقاير، هاي بوكتين جقاير. خوش بضاعة. تعالوا خلينا نسوي شاي. ها امير، بعد 12 يوم. حطها بالجنطة امير، مو تضيع. امير ماكو glass؟ هناك ماكو يمك سفر واحد؟ ماكو. هاي الحلويات يمك، ياخذ من عندها والحليب ضم الرندة بالثلاجة. خدري رحت الحسون وسوقيت ورجعت ولم المخبز وفورت هذا الجرجير، وهذا لسه على وقفته. شوفوا لنا لسه على وقفته واقف. شوفوا لنا، شفت لنا لو لا؟ هاي الخلطة مال الشعر مال الجرجير، شوفنها خلطة الشعر مال الجرجير، جرجير وبصل للتساقط، للشعر التعبان، للشعر المصبوغ وتاليف، للشعر الما يطول. هاي الخلطة مال الجرجير، شفتنها؟ خلينا نشوف الشاي خدر لو لا. احترق الشاي، مو بس خدر. فحمو تثير ذني، خلينا ندلله. على هاي الحالة. أمير وين الشكر؟ أمير، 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 جيب لك glass حباب، حط لي شكرات بي، خلنا أشرب شاي حتى اطق جقاير. هسه مو اشتريت لك، مو زين اشتري لك امير، لا تسوي زين شر ما يجيك. جبت لك جقاير وهاي يلا جيب، وهاي بيبسي جبت لك وحلويات، بعد شو تريد؟ هاي الحليب ضم الرندة، الحليب الرندة، وهذا العصير الكم، وهذا من الكم، بس باكيت واحد بسكت لي لأن كله خبز. هاي الجقاير يشربها مير، ياهو اللي يشرب من عندها هم هيجي. عندنا جبن. أنا أريد بسكت. هسه كون تدرون شنو؟ كون هسه يوزعونا بسكت بالوجبة، ويوزعونا ليفات بالوجبة، وزاهي وصابون. اي والله كون هيك يوزعونا بالوجبة على السنة الجديدة يا رب. بسكت كون بسكت من هذا الزين، مو من هذا البسكت باكيت صغير، من هذا شي شبعنا اياه. احنا عراقيات نحب الاكل، نحب الثريد. كونوا بعد ما يعطونا طحين بالوجبة، يدرون النسوان هسه كله طحين هالمخابز، ما يعطونا طحين، كون يعطونا خبز، يوزعونا خبز. شلون هسه هذا امير اكو خبز ببغداد يختلف عن خبزنا. طيب ذاك تشيس، بس الخبزة مالته كلش طيبة. ها لا والله طيب، صدقيني مليت من عندي. لا والله طيب، خبز كلش طيب. كون يوزعونا خبز يظل حتى مدة شهر ما يخرب. يوزعونا كوني والله. 750 كيس خالة. وين القاه لواه؟ خوش خبز طيب. مو طيب خالة. ما ادري شو اسمه امير، مو اسمه خبز، ما ادري شو اسمه. خبزة ضعيفة كلش، خفيفة كلش الخبزة. اي مو طيب خالة. هو طيب خالة بس ما يشبع. اي ما يشبع. خلنا اروح اشوف الجرجير مالتي مال شعري. عامر، وين صار الگلاص يا معود؟ شاي برد. يمي. يمه، يلا تاكل وياي؟ شاكل وياك. بسكيت وشاي وهاي شغلات. تريقت من زمان، مخلمة اليوم تريقنا. اول ما قعدت من اليوم قلت لهم تسوي المخلمة، اكلت وياهم تريقت. شو فارغ هذا القورة؟ بيض وطماطة. شنو السالفة خالة؟ هواية مير يوم اريد القلب ترى الشاي. انا احب الشاي روح. انا عبال تحب البيبسي وجبت لك بيبسيات، هذين قطعتين، وحدة لك وحدة لك وحدة الكرار. انا اشتريت بسكيت، هذا كيك، هذا كيك بالمشمش. أمير، شلون بعد نسوي شوربة دجاج؟ بدي احط الدجاجة واسوي شوربة دجاج، شو تقول؟ مو سويت لكم هذاك اليوم؟ طيبة؟ اسوي هسه، شو اسوي الدجاج هذا؟ تشريب، شو اسوي؟ بلاش اليوم دجاج، بلفون نص الدجاجة. غير كتاكيت. شو ذاك كتاكيت؟ هنا دجاجة ب6 مجمد. 5. ب6 كل مرة اشتريها بالسوق، بلفون نص الدجاجة. 7 دجاجات ب10,000 بلاش. غير طيور. وذا طيور. عمي لازم واحد ياكل شوية بهداوة بالاكل. ومو ياكل دجاجة هالكبرى حتى مو زين عليه. مو بهداوة. أمير أثير مو ما عنده غرفة، خلينا نفرغ للمطبخ ونطبخ هنا. قلت لك خلينا نرجع المطبخ نفس القديم. وين طبوا بالمطبخ جوا أمير بالدهون وش اسمه؟ هنا عاد نطبخ، هنا نطبخ، هنا نحط، هنا مكان هذا التنور. شنو السالفة؟ والله والطين مطبخ، بس خاف نفرغه وما يريده هو كل ساعة بصفحة. كرار وعلاوي قعدوا بغرفة. ما يقعدون ذولا بغرفة، ذولا مال اخوان. أمير تزوج وعزل. ما تتزوج تعزل عنه. اعزل، شوف لك بيت واقعد بيه. خل مرتك واقعد. بس لا تجي تجيب تعرس ويجيب فروخ وهم تحطهم هنا يمي. أنا السودن. أنا هسه مسودنة. يعني هسه أنا مسودنة شوية إنه بس السودة الرسمي. والله أنا هسه الحالة عندي فد مرة، يعني هسه تعرضون على دكتور نفساني، نفسيتي تعبانة، مليت. الفروخ مسربتة هبهاتها يمي، لا نفقة لا صخام، بيتي هجروني من عنده، تشتكي بس هذا ابني لحد هسه ما حد يندل وين، نفقة لحد هسه ماكو، لا يجونهم بهاتهم. بطلنا ما نتزوج، بطلنا. لا يجون بهاتهم يقولون هذا دوشك لبشيشين، هذا دوشك الشوني، هاي جنطة الشوني، عمي ما عندكم من البالات جيبوا لهم. شي عمي المناصير ما نتزوج. خاف عندك نية تتزوج، إذا أجيب فروخ هنا أنا السودن، يعني اعتبر منا أنا قبل يومية بالشارع هوس بالشارع عقوما. يقولون يا خطية هاي زينب بنت الديوانية كانت زينة عقلها والله شوية زين، خطية هسه كفشتي، ولا هسه كفشتي ما مشطها، إذا سودنت بعد أزيد تصير دوبي دق علي. دق، من نوصل انا اخبركم. مو ها رقم قاعد ينمش علي. هذا الحليب خطيه احط له الرندب بالشو اسمه. كرار قاعد؟ نايم. خدري الشاي خدري، خدري الشاي خدري، عيون المنا خدرة. امير، تدري هنا شنو بالديوانية؟ شوفوا هنا بالديوانية هم يستنقدون، بس بنفس الوقت قلوبهم طيبة، اذا يشوفون فقير راسين ينكسر خاطرهم. فقير راسين ينكسر خاطرهم، فقير راسين ينكسر خاطرهم عليه، يعني حتى اي صدق يعني مالت الله. انا هسه ليش ما اشيل؟ يجيبون مسواق، يعني طماطة، شغلات، كل شيء جهالي، بس اذا احد مثل شو اسمه يستنقدون، يعني اذا مثل كلها سزنية بما تنظف، ها. مثل شنو يعني؟ يستنقدون بساعة الشخص، لان هنا شلون تعتبر يعني احنا انا يعني عشائر. ديوانية عشائر وهيك يستنقدون الواحد. اقول لك اظن هذا الجرجير احترق مالتي. طفوا الطباخ وياكم، ما يحاكينا كثير. يعني شلون تعتبر عشاير وهاي. امير صار له ساعة، اعطيني اياه، خلنا حضره، كائن من يكون حضره، حتى لا يريد اعلان صدق. على هاي الحالة شكرا قلبي. تحبني لو لا؟ الاخت كان الخبلة كانت بالسوق، خورت خورت ورجعت الجن. اي خيت كان الخبلة، شو اسوي خيه؟ هسه انا لو عندي رجل يتسوق لي ما اروح للسوق. قلت لك عرسن الرجل بخير، بس الفقريات يجيبن لي. وين الفقر؟ وين الحافي؟ يعني اتقدم لقدام لو ارجع لورا؟ ها علشان الله. ها حد نزل؟ لا تعرف الفلير دي. انتم شنو غداكم؟ احنا غدانا شلونك ودجاج، انتم شنو غداكم؟ والله لا اقعد حتى راجع اطلع ما لا. تطلع. شنو غداكم؟ شكرا قلبي. صحيح يا خالد، قوتك حيك. شلون اوصل حيك؟ هاي الولد مش حيك. شكرا. ارحب. ارحب. شكرا. هاي امير علمني. يا هي تريد اعلان، يا هي الحسابها ضعيفه صعد لها. شكرا قلبي. صحيح انت قوتك. شكرا، ربي يرزقكم. امير احكي وياك صدق جديات. امير مكان ما قاعد هو وكرار. انا اجيب البضاعه مال باله، هذا المكان كبير. وانا ابيع هنا على البث وانتم تشيسولي. تشيسلي؟ وطلع المندوب نتفق ويا الشركه. هدوم باله، احذيه. ما حد يشتري من عندنا. ما حد يشتري من عندنا، صدق ما حد يشتري من عندنا. وش تشتري لو ما تشتري؟ لا تورطني. تشتري لو ما تشتري؟ لا، يقولون لا، نشتري. يشتري. مو تورطني اشتري غير ما اشتريهم. خوش مشروع هذا. اي. خوش مشروع. اجيب كم حتى مكياج مال باله. من سوق الجمعة. من سوق الجمعة وبيعتن اياه. شو سوق من سوق الجمعة غاب هي؟ ها؟ أمير جيب هدومي خلنا أبيع منها وش اسمه ونشوف يمشي لو ما. عندي هواية هدوم أنا زيه، خلينا نجرب. عندي هاي العربانة للبيع، خوش عربانة وتزقام، أريدها ب30,000. حديد. إيه حديد مال بنيان، شوفوها عربانة تزقام حتى تايرها قوي، نريدها ب30,000. ياهو يشتريها حاجز يقولون. أمير يقولون كم يردونها، بس شلون أطلعهم؟ هي قوم جاوب على رقمي. شلون اودي لهم اياه؟ شلون اوديكم اياها صدق؟ شلون اوديكم اياها؟ شكرا قلبي. شلون اوديكم اياها؟ كم ب30؟ يلا تعال خذيها هاي. شوفي شلون عربانه قوية قوية صدقيه قوية، حتى تارها قوي. يا هل يريدها؟ وانا من يشتريني؟ شكرا على الدعم قلبي، ربي يرزقكم. من يشتري؟ بعد شنو نبيع لهم امير؟ بعد شنو نبيع لهم؟ ها هذا التلفزيون ب10,000. 5. ب5. امير قال للمتابعين ب5. يا بدل بيبسي. زين هاي المولدة شغالة، المولدة شغالة جديدة كل شيء ما فيها. 150. هاي شغالة على الفحص وما مصلحة. مصلحة ولا ما مصلحة؟ وين مصلحة؟ غير جديدة بالكرتونة. بعد شو نبيع لهم؟ الغسالة نبيعها لو نخليها ما تجفف. الغسالة ما تجفف، ما تفيدكم. بعد شو نبيع؟ تشتغل بس تغسل. بس تغسل بس ما تجفف. البزازين بزونة على 1000، بزونة ب1000. صابونة ب1000 ومي ببلاش. أمير تعال حباب أمير. هاي البيبسي والحليب حطه بالثلاجة. ثلاجة هاي عاطلة، سعرها ب75 عاطلة. يلا من يريدها؟ تشتغل ما بيها شيء. تشتغل؟ ايه. تسويها. اسمع ثنتي. تكهرب. تشتغل بس تكهرب. تشتغل تبرد ما بيها شيء، بس شنو ثنتي. أمير شغلها لحد يفتحها حتى لا هاي. هذا لازمت له واحد غير تكلي. تكهرب هي بس لا واحد جاسة من جايسينها. لازمت ظلت تهزاني. التلزمة يظل يهز. كرر طلع الأغنية. عبر ارقص. تشتغل بس التلزمة يظل يهز. تكهرب. ها يا يريدها. أمير بعد ايش عندنا؟ عندنا بعد. عندنا هواي حوايج. أمير هذا خاف احترق، الجرجير طفى الطباخ. احترق وعطى وراء. أنا قلت له يطفيه بس ما يسمعني. لا مطفيه؟ الحين ما حد يشتري التنور. هذا التنور شو يسوون فيه؟ اشتريناه جديد وانتم ما خبزتوا. التنور هذا سعره 25. اشتريناه ب30 احنا. شوفوا شلون تنور جديد. جديد بعد. اشوف انه الفيتشن ب25. تم الحجز. تعال ناخذ لنا. شلون اوديك اياه اني؟ صوبه هاي صوبه. السيارة ذيك هم ب25. هاي السيارة اشتريتها شلون ب45 اني. يلا ما حد كتب تم عليها؟ كتبا تم بس الموبايل امير خاف يدقون علي. لا ما حد. شو ما كتب؟ اسمع غير؟ لا صامت المكسورة شاشته. طيب المندوب دق على هذا الثاني. المندوب يدق على الثاني بس انت رقمي 0780 16 19 548. هذا؟ اي يا هو هذا امير شو قضى موبايل مكسور شاشته. هو هذا غير؟ لا. وين خليته؟ امك على الشربايه. اي جاي تقول خلاص. اي جيب. تم، يلا تعالوا خذوه، اخذوا، يلا تعالوا كله البيع. الو الو. يلا. الو، ما يحكي. ما يحجون. الو، صباح النور، هلا بالعزيز. رقم تليفوني 07801619548. هسه طيت الامير يجاوب ما عليه. سوى اعلانات مال المزارع. خلي يصوره ويودي لي اياه، يصوره ويودي لي اياه، عادي نشره له. كذاب، انت مصدق؟ ها. كذابين، ايش فيك؟ شكرا على الدعم، ربي يرزقكم قلبي. ما حد كتبتم؟ يكتبون تم على اليمن على هاي المروحة، هاي المروحة للبيع. يا مروحة. هاي سعرها ب20,000، شغالة، شغل لهم اياها خلي يشوفون. مال جيل الطيبين. مال جيل الطيبين، يلا ب20,000. اي هاي المروحة شغالة ب20,000. تمني شغلتين اياها، هسه شغلتين اياها وشوفنها. هاي المروحة مال جيل الطيبين. اللي يريدها. هاي شغلتين اياها وشوفنها. شوفنها، هاي مروحة مال جيل الطيبين ب20,000. انت تريدها خل تكتب تم عليها وتاخذها. يلا يلا كتبن تم يردنها. يا هل يريدها؟ يقولون بيعي نمير. هاي السيارة سعرها ب25. هاي السيارة كل شيء ما بيها، جديدة، شوفوها. لا بزونة. اي هاي سعرها، شوفون بس جرود عليها. شوفوها كل شيء ما بيها، تايرات هذني على الفحص، كل شيء ما بيها، جديدة. شوفوها تايراتها كل شيء ما بيهن. تعال تعال. هذا الحمام هم للبيع. شوفن تشترى لنا الحمام هم للبيع. المندوب خاف. يا يمه يا يمه رجلي.